الإسلام دين عبادة وتوجيه إلى الله، وهل يوجد هنالك عمل أكثر عبادية من الصلاة ومن الركوع ومن السجود؟ الإسلام يقول الوقت نظمه، هذا وقت العبادة، وهذا وقت العمل، وهذا وقت النوم، وهذا وقت الراحة. تنظيم قيمة الوقت وقيمة الالتفات إلى الوقت.